السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم رجعنا لكم فيديو جديد ومقطع جديد. اليوم راح نعرض مشترياتي المدرسة. قبل ان نراويكم اياها لا تنسون like و share و subscribe وتضغطوا على جرس التنبيه حتى يوصلكم كل شيء جديد. يلا نبلش. اهم شيء بالقرطاسية هي الدفاتر. شوفوا، انا اشتريت هنا اثنين، اشتريت لي الاحتياط صغيرات وكلن ابو 100، بس يعني اشكالها يتغيرن. انا عليكم دفتر هذا ابو 100، شوفوا كلش حلو. شوفوا من داخله اوراقه، اوراقهم كلها نفس الشيء. شوف شلون حلوات اوراقه. سوي هذا الشكل كلش عجبني. وهسه وصلنا لهذا الدفتر هم ابو 100، بالشكل شنو؟ رسمي عليه صورة ميسي. شوفوا كلش عجبني. انا الافضل عندي هو منو؟ كريستيانو. بس يعني شفت هذا لو اكو كريستيانو كان اشتريته، بس اكو شنو؟ ميسي، فهم خذيتي. وانا مو واحد ميسي احبه، بس انتوا هم كتبوا بالتعليقات اذا تحبون منو، ميسي لو رونالدو، كتبوا بالتعليقات. وهسه شباب وصلنا هذا هم، يعني كل ساعة قلت لكم هذا ابو 100، بس اشكاله تختلف بينات ابو 100 ولا مو ابو 100. شوفوا شكل هذا الولد اكثر شيء عجبني بيهن، وانتوا كتبوا يا نوعية من الدفاتر عجبونكم. وشباب نسيت اقول لكم هاي الاغراض كلها اشتريتها منين؟ من مكتبة يزن. رابط الانستغرام وين؟ بالوصف، روحوا وطلبوا منها تريدوني. كلش ترى هذا القرطاسية شيء بسيط من المحل، كل شيء اكو، هدايا، اغراض gaming، قرطاسية، اغراض تجميل، هدايا، كل شيء عندي تلقون. هسه وصلنا لهذا الدفتر. هذا الدفتر مو ابو 100، ابو 60، لان انجليزي احنا مو كلش نكتب هواي، فخذيت ابو 60. شوفوا كلش حلو. انا خذيت هذا ابو السيارة، هذا ابو 100. شوفوا سيارة، ابو السيارة، شوفوا كلش حلو اللون. وهذا هم اشتريت لي احتياط. ايش قد ابو، ايش قد هذا؟ ابو ابو 30، ابو السيارة حلو صغير. اخذت ايش للاحتياط، للتعبير او الاملاء. شوفوا وهذا الفضائي، شوفوا فضائي خبل. هناك اول ما رحت للمكتب شفته قبل خذيتي، لان شكله كلش حلو. شوفوا فضائي. وهذا هم دفتر ابو 30، هم خذينا الاحتياط. دفتر، شوفوا الدفتر صغير، مو مثل هذه، مو مثل هذا. شوفوا يختلف عن اوراقه، شوف اوراقه هواي. وهسه جينا لهذا السجل الصغير، اكو سجلات كبيرة بس انا اخذتها الصغير، عجبني. شوفوا كلش حلو. وهسه وصلنا الدفتر الرسم، شوفوا كلش حلو. دفتر الرسم هناك نستعمله الفنية هكا بالمدرسة، شوفوا كلش حلو. وهسه وصلنا هذن دفاتر الملاحظات. انا خذيت هذا اللي استعمله، وهذا خذيته شكله حلو خذيته، هو نفس الشيء بس هذا شكله حلو خذيته، شكله حلو. شوفوا كلش حلو. وهسه وصلنا للمحفظة، شوفوا المحفظة لونها حلو. شوفوا لونها اصفر، بس من جو شني؟ من جو هذا لونه اصفر. شوفوا حتى ذا الزنجير مالته اصفر، الكلمات مالته ابيض وهي سوداء. هاي المحفظة نخلي بيها اقلام. طبعا هذا القلم عندنا بكل الالوان، شوفوا شلون حلو، كل الالوان. عجبني شيء شكله فضائي، شوفوا جاف. شباب جينا المسطرة، شوفوا مسطرة اكو وردية زرقاء كل شيء. انا خذيت خضرة، ما خذيت قزاز خاف تنكسر. شوفوا خذيت هاي. هنا هسه جينا للساعة، شوفوا الساعة شلون حلوة. انا عندي ساعة بس هاي خذيت شيء شكلها حلو. شوفوا رسمنا ولد. المرحلة الابتدائية. هاي العلبة شنو بيها؟ بيها مطاطات ومساحات. شوفوا، شوف مثل هاي مساحة وهاي مطاطة. اشتريت اثنيناتهم سوا، مطاط ومساحة. وهسه جينا، هذا يمسح الجاف. شوفوا، اشتريته يمسح الجاف، اخاف نقطة نمسح الجاف. شوفوا كلش حلو هذا استخدامه. وهسه جينا للاقلام الجاف، الالوان مال الاقلام الجاف. شوفوا كل الالوان بيه، ابيض، كل شي الوانه حلوة. انا وهسه اشتريت هذا شنو؟ مال تأشير، أشر. شوفوا، انا احب دائما الالوان الفاتحة، وانتم كتبونا بالتعليقات شو تحبون، يا لون فاتح لو غامق. شوفوا، وهسه وصلنا اهم شي، الاقلام رصاص. خذيت، شوفوا، اربعة كافي عليه. شوفوا، اصفر وبرتقالي واصفر. شوفوا مرة ثانية اشارككم اياها. انا lunch box. شوفوا، اللي ما يعرف lunch box معناها حافظة الطعام. شوفوا هاي الشكل عجبني. شوفوا، يحسب هاي تشوفونها صغير بس هي مو صغير. شوفوها، امسح هاي اذا انت شوفوها صغيرة بس هي مو صغيرة. شوفوا، شوفوها، بيها منها ثلاثة ومنها فارغ، تحط مثلا اللفة أو شي حلو بيه حلويات. وهسه وصلنا للألوان. أنا هاي السنة خذيت شنو؟ ألوان خشب وألوان magic. ألوان magic أنا أوريكم إياها. شوفوا ألوانها حلوات. شوفوا، دائما اشتري ألوان magic لأن حلوات. بين شلون الجنطة تنسد تنفتح. وهاي راكم أقرأ الألوان الرصاص. وهسه وصلنا المطاطة. مطاطة واحد عندك. شوفوا، إذا كان عجبتكم علبة، هاي مطاطة واحدة خليتها هنا. شوفوا زرقاء حلوة. وهسه وصلنا لمن؟ للمطارة. شوفوا المطارة مالتي زرقاء حافظة للبرودة. شوفوها تخبل لونها. وهسه وصلنا هاي أهم شيء، إذا انشق الدفتر تكبسونه. شوفوا كلش حلو لونها، شوفوا كابسة تفيد. وهاي إذا مثل المعلم أو المعلمة، هاي الصفحة مثل قالت لكم حفظوها، أنت عمود لا تنساها، شو تسوي؟ تجيب وتأشر عليها بذن الألوان، بس تفتح الكتاب وتشوفهن، كلش حلو. وآخر قبل الأخير هو شنو؟ هاي الطبلة الرحمة. شوف انك عمود لا ننزل نقعد بالقاع وركبتنا تعورنا، ليش اشتريت احسن. وصلنا اخر شيء، وهي الاساس نخلي فيها ذنك كلهن، هي الجنطة. شوفوها شلون حلوة، حلوة لونها عسكرية. هاي بطنها، شوفوها كلش حلوة. قبل لا ننهي المقطع اذكركم هذين الاغراض كلهن منين اشتريناها؟ اشتريناها من مكتبة يزن، رابطة وين؟ رابطة بالوصف مال الانستغرام، روحوا له وطلبوا منه، اسعاره كلش حلوة، واذا تقولوا لي ينزلكم قد ما ابي. ومع السلامة.